السلام عليكم ورحمة الله، كيف شباب؟ معكم محمد رمضان وفيديو جديد. ان شاء الله يا شباب بهذا الفيديو جايب لكم اختراق ال season 16 كامل من ال RB 1 الى ال RB 100 مثل ما حينزل ان شاء الله، مثل ما عودناكم بكل season بنجيب لكم الاختراق كامل. حتشوفوا ان شاء الله ال royal pass مثل ما حينزل بالضبط، ان شاء الله حينزل يوم 17 يعني بعد 7 ايام. ولكن قبل ما نبلش حطوا لنا like واشتركوا اذا كنتوا ما انكم مشتركين، واكتبوا لنا رايكم بال royal pass، وكالعادة انا ما حقيمه الا لما ينزل واشتريه، حقيم لكم اياه ان شاء الله. ف okay يا شباب، مثل ما كنتم شايفين بالبداية على ال level 1 حيكون عندنا بدله وحيكون عندنا skin لسلاح ال DB. طبعا مثل ما قلت لكم بالتسريبات انه حيكون skin لسلاح ال DB داخل ال RB. وطبعا يا شباب هي بدله ال level 1، بدله ال Anna. امبارح انا خربطت، قلت لكم على ال level 100 بنقدر نختار بينها وبين بدله الارتيوم، ولكن انا كنت مخربط او انه فهمت الترجمة غلط. بدله ال Anna هي حناخدها بال level 1 مجانا بال royal pass، وبدله الارتيوم نقدر نشتريها من المتجر، فهي تعتبر بدله بتتطور. ال level 1 ال Anna اذا حابب تطورها. وحيكون عندنا يا شباب كمان داخل ال metro royale شخصية ال Anna وشخصية الميلر، هدول شخصيات حيكونوا خاصين فقط بال metro royale. بال level 2 و3 و4 ما في شيء، ولكن بال level 5 في شيء جديد، في شيء عملة تقريبا راح نستخدمها بال metro royale، راح نستخدمها بال metro royale، شيء جديد خاص بال metro royale. وعلى ال level 10 عندنا سموك، مثل ما كنتم شايفين عندنا قنبلة السموك، كمان حكينا عن هذا الشيء انه جاي قنبلة سموك، ولكن حتى الان لا عرفنا شكلها. وعلى ال level 15 عندنا شعار ال season صورة افاتار. طبعا يا شباب حيكون معنا شدات او بطاقات G كمان نفس الشيء. على ال level 20 عندنا خوذة الدجاجة، كمان فرجيتكم اياها، شفناها بالصورة وهلا بنشوفها بشكل اوضح بالفيديو. وعندنا رقصة على ال level 20، كمان هي الرقصة شفناها قبل هيك، ولكن هلا بنتأكد 100% انه حتكون رقصة مجانية على ال level 20. I ran up a check, I might do it again. Enemies close, had me thinking they're friends. 10 toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no. وعندنا يا شباب على ال level 25 رقصة جدا جدا اسطورية يا شباب، كمان شفناها بالتسريبات ولكن ما كنا متأكدين انه حتكون بال royal pass او لا، وهلا بنتأكد 100% انها حتكون من ضمن جوائز ال royal pass على ال level 25. بصراحة هي الرقصة كتير كتير حلوة. وعلى ال level 30 يا شباب عنا باراشوت مجاني، ولكن مو حلو بالنسبة لي، شايفه مو حلو. وكمان يا شباب عنا طيارة ال season 16 كمان على ال level 30، ولكن فقط للناس اللي شاحنة. الطيارة بصراحة كتير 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 حلوة، بصراحة انا شايفها كتير حلوة. اكتبوا لي رأيكم فيها، بتوافقوني بالرأي ولا لا؟ على ال level 35 عنا ال metro badge، ما بعرف شو هي ولكن حنستعملها بال metro royale. وعنا على ال level 40 المنجل، مثل ما شايفين skin للمنجل. وعلى ال level 45 يا شباب عنا اطار ال season. والمفاجأة على ال level 50 يا شباب عنا skin مجاني للاوزي. بالنسبة الي من جهتي انا شايفه كتير كتير حلو ومجاني للناس اللي مو شاحنين، و skin للاوزي، يعني الاوزي من اقل الاسلحة اللي فيه الها سكنات باللعبة، وراح ناخده بشكل مجاني. وعلى ال level 50 حناخد بدلة كمان اسمها السايبر، مثل ما انتم شايفين بدلة كتير حلوة، احلى من بدلة ال level 1 بصراحة، احلى بكتير. اكتبوا لي كمان ارائكم، قيموا ال season انتو، انا ان شاء الله بس ينزل واشتريه راح قيمة. قناع البدلة يا شباب حناخده على ال level 55. وعنا يا شباب على ال level 60 رقصة mythic، هاي رقصة بدلة ال level 100 على ما اتوقع، هي كل season بيجي رقصة mythic، ودائما من وجهة نظري انا رقصة ال mythic بتكون مو حلوة والرقصة اللي قبلها بتكون هي احلى، ما بعرف اذا رايكم مثل رايي ولا لا. وعنا على ال level 70 يا شباب الشنطة، هاي الشنطة كلنا بنعرفها وشايفينها، ولكن بالصورة اما بالفيديو هلا شايفها مختلفة، يعني على شكل ديناصور صغير، فعن جد شي حلو. كنا مفكرينها انه بس رسمة والشنطة عادية، ولكن الشنطة كاملة شكلها على ديناصور، كتير حلوة. وعنا عملات المترو، وعنا علاقة على ال level 80 هاي بتتعلق على الشنطة، وعلى ال level 90 يا شباب عنا skin لسلاح ال SCAR. فبشكل عام شايفه انه حلو هذا ال skin. وعلى ال level 95 عنا هي العملة اللي حنستعملها بالمترو. واخيرا يا شباب بدلة ال level 100، مثل ما قلت لكم، مثل ما حكيت لكم بالتسريبات انه هي بدلة ال level 100 اجت مثل ما فرجيتكم بالصورة. بدلة ال level 100 ال Night Terror، بدلة ال Night Terror هي وخوذتها الاسطورية. بصراحة البدلة حلوة، بصراحة البدلة حلوة، واتوقع انها تعجب كتير ناس، لانه بدلة ال season 15 بصراحة كانت سيئة، ما استخدمتها اول season، ما بستخدم بدلة ال level 100 بصراحة، لبستها مرة واحدة شفتها جدا سيئة. فان شاء الله هي البدلة تطلع حلوة، يعني لما تنزل من داخل اللعبة، لما ينزل ال season حتكون الالوان والاشياء احلى، لانه حتكون بجودة عالية، حنكون محملين الرسومات العالية الجودة. وهلا يا شباب خلونا نستعرض السكنات الخاصة بمترو تبعت ال season 16، اللي اتوقع حتكون داخل صناديق بال season 16 او بالمتجر، بصراحة ما بعرف بالضبط، ولكن خلينا نستعرضها معكم. حيكون في منها بدلة mythic، حيكون لها طاقية و mask، اللي هي بدلة ال Punk Hipster. مثل ما شايفين هي البدلة بدلة mythic وإلها طاقية وإلها mask. وكمان يا شباب حيكون في skin لل MK 14 كمان خاص بالمترو من سكنات ال season 16، كمان اتوقع هذا حيكون بصناديق ال Royal Pass او حيكون بالمتجر. كمان حيكون في طاوة ودراجة. واخيرا يا شباب جوائز الشراء استعرضناها معكم، واتوقع من اول القنوات اللي حكيت عنها وفرجيتكم اياها سربت لكم اياها جوائز الشراء. هي بدلة جوائز الشراء جدا جدا اسطورية هي البدلة عن جد. PUBG Mobile ال season الماضي بلشت تهتم بجوائز الشراء عشان تشجع الناس على الشحن، فمثل ما شايفين بدلة ال season الماضي كانت جدا اسطورية، والبدلة هي جدا اسطورية. حيكون معها ال SLR. بتذكر يوم قلت لكم اكتبوا لي اذا كان كار او شيء، ما كان مبين، كان بظهر اللاعب، وانتم اغلبكم كتبتوا لي انه SLR، وفعلا السلاح هو SLR. بس يا شباب هيك بنكون استعرضنا كل جوائز ال Royal Pass ال season 16 وجوائز الشراء واغلب الصناديق. صناديق ال season التاسع كمان استعرضتها معكم سابقا، حترجع ان شاء الله خلال ال season 16. وبس يا شباب لهون قصة نهاية مقطع، ان شاء الله يكون عجبكم. لا تنسوا ال like والاشتراك. مع السلامة. I ran up a check, I might do it again. Enemies close, had me thinking they're friends. 10 toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up. Told her if it's all me, everything is on me. Gon' back it up. Matter what? Told you I'ma do me. Why you hating on me? It's not adding up. I do roll like a Mack truck, country heart. I might cop a farm and go act up. Lot of scars, I was cold hearted, now I'm back up. Keep it real, I do this once a month.